اهلا بهالطلي اهلا. اهلين. قال لي ايوه. خبرتكم من قبل انه جايني ضيف كتير عزيز على قلبي، وخبرتكم انه تحذروا مين هذا الضيف. فاختلفت الآراء بين اختك واخوك اللي بألمانيا واختك اللي بلبنان. يعني قلت لكم قربتوا بس ما حذرتوا بالنهاية. اليوم جاني هذا الضيف المنتظر، صح كانت زيارته قصيرة جدا يعني ليوم واحد فقط، بس عن جد هذا اليوم كان من العمر يعني لا يعوض. فتابعوا مع الفيديو لتعرفوا كل التفاصيل. يسعد مساكم حبايبي، وهلا وكل الهلا فيكم. معكم أم الأمير ورجعت لكم بفيديو جديد. بداية حبايبي، إذا كنتوا أول مرة عم تشوفوني المعنى مشترك يشترك وتفعيل زر الجرس لحتى يوصلكم كل شي جديد، واللايك يا حبايب فضلا وليس أمرا. بلش معكم الفيديو هون كان عند العصر قبل بنهار ما إجا أخي، فطلعنا بدنا كم غرض. يعني أخي من عشاق الملوخية، يعني إذا بتطبخوا له كل يوم ملوخية ما بقولكم لأ. فكنت مقررة إنه بس يجي أعمل له ملوخية ورز. فهون كنت مخلطة ملوخية من عندي من البيت، قلت بنزل بجيب ملوخية بجيب أغراض ناقصتني للطبخة، وإنه كمان بنتفتل شوي بالشوارع وبشم هوا لأن كان صار لي زمان مو طالعة من البيت. فمرقنا من كم شارع، مرقنا كمان من بابا عمر، صورت لكم يلي بقدر صوره. وتابعوا معي الفيديو لأنه كمان في فلوجات. هون مرقنا من حمص القديمة يلي عن جد تمنيت إنه يكون عندي بيت فيها. بتحسوها حارة هادية بتحكي أسرار بتحكي قصص. اتمنيت من كل قلبي، قلت يا رب هيك تطعمني بيت هون بهاي المنطقة بهاي الحارة. هذا البيت كتير عجبني، بس ما بعرف إذا هو بيت أو مثلا صاير مبنى. أغلب حجارة جاي مثلا موديل العمار أبيض مع أسود، بتجنن عن جد. يعني أنا مرقت بس من حي واحد وكتير حبيت. صح في دمار، بس أكيد هذا الدمار ما راح يضل هيك، راح تترمم، راح تتزبط، راح تتصلح وترجع أحلى من قبل. لا وأحلى بكتير راح تصير بإذن الله تعالى. وهيك والله تفتنا، جبت معي ملوخية، جبت معي سمنة للملوخية، جبت شعيرية كمان، جبت حليب بدي أعمل لأخي رز بحليب. شفت الوحدة لما بيجي لعندها أخوها أو أختها بتحب تعمل له الشغلات اللي بحبها، وخصوصي إنه نهار واحد زيارته. فقلت إنه ما رح ألحق مثلا إذا عملتها بنفس النهار، لا بعملها قبل بليلة بحطها بالبراد. إنه جايين الصبح بكير بيجي بحط له بيعمل له صبحية وبحط له إياها باردة. فالله يخلي لي إخواتي وإخواتكم يا رب. عن جد هن سند، يعني من بعد الأخ عن جد الواحد بينكسر. بتذكر قصة، كان في إعرابي فعم بيعزوه الناس، فقالوا له ماتت زوجتك؟ قال جددت فراشي. قالوا له مات ولدك؟ قال عظم أجري. قالوا له مات أخاك؟ قال قسم ظهري. فعن جد الأخ لما بيكون سند بيسند الظهر. في بعض الأخوة بيكسروا الظهر عن جد وهن عايشين. فمرقت من شارع فيه تياب وطلعت على الأسعار، عن جد الأسعار كتير رخيصة والتياب حلوة. فعم قل لزوجي يا ريتني يوم الجاي أخذ تياب للولاد جاي لهون. قلت له خلص ثاني مرة بس بدي أجيب تياب بدي أجي على هذا المكان. مرقنا بعدين على سوق اسمه سوق التنك، فجبنا من عنده الحليب وجبنا شوية خضرة للبيت. واشتريت للأولاد مارشميلو، كتير بيحبوا المارشميلو الأولاد، يعني لما شافوا العلبة رغم إنه هي بسيطة كتير طال عقلهم. فبحب فرح الأولاد، بحس هيك أصغر التفاصيل بتفرحهم. وهيك بعد ما عشيت الولاد ونيمتن طلع زوجي يعبي مي وأنا فت على المطبخ أطبخ الرز بحليب. هيك قلت بدخل المسا بحطه يبرد هو شفته الرز بحليب كل ما برد أكله بيطيب، كل ما كان بارد أفضل. فهون عندما قرب يستوي ضفت السكر والفانيليا، وما كان عندي للأسف ما زهر فقلت يلا بتمرق. وكمان نشا ما حطيت، قلت هالمرة بدي أعمله بلا نشا. وعن جد طلعت طعمتها كتير طيبة يعني. بنشا طيبة بس هيك حسيت أطيب. وانتو شو رأيكم؟ شو بتقولوا؟ شو بتفضلوا، النشا ولا بلا نشا؟ هلا يا جماعة قبل ما أكفي في بس قصة صغيرة بدي أحكي عنها. إجاني تعليق يعني عن جد كتير عنصري على الفيديو السابق، فهلا ما راح أحكي أي شي. هذا التعليق خصنص راح أعمل له فيديو لحال. وأنا جكارة بصاحبة التعليق مفكرتني إني انزعج واتضايق. أبدا أبدا، ثبت لها تعليقة وتركت السوريين يلي عم تحكي عليهم هن يفرجوها مين السوريين يلي مو عاجبينها. هلا خلونا بفيديو الفرح والسعادة، وفي بإذن الله فيديو تاني تكملة لهذا الفيديو، ومن بعدها نتفضى على هذا التعليق لحتى نجلد صاحبة التعليق. وهلا بعد ما صبيتهم بصحون بحب هيك رش على وجههم جوز الهند، لأني بحب كتير جوز الهند وطعمته كتير طيبة بتعطيها طيابة. أحيانا بحط على وجههم قرفة حسب. صراحة أنا برش على وجههم قرفة بس ما بحب القرفة، فقلت ليش عم رش القرفة وأنا ما بحبها. يعني ما بحب على وجه الرز بحليب. قلت لا جوز الهند أطيب، أنا بفضل جوز الهند.
هلا كتير كتبولي إنه أخوك اللي بألمانيا وأختك بلبنان. هلا اللي جايين يا جماعة للتوضيح، أخي كان بلبنان، يعني إجا زيارة على سوريا. بالأول راح لعند أهلي وبعدين على بيت حماه وبعدين إجا لعندي. يعني يمكن آخر مرة شفته فيها بالعيد الصغير، صورنا كمان فيديو سوا. وهلا إجا زيارة، بدي هيك يقضي هالنهار عندي وتاني نهار الصبح بده يطلع على لبنان بكير. وكمان قلت له أجيب أختي معه، فاللي جاي أخي وأختي ومرت أخي. وهلا هيك شوفولي على هالمنظر، يعني عن جد الرز بحليب مين ما بيحبه يا جماعة؟ إن عن جد في ناس ما بتاكل الرز بحليب. وهلا هيك تاني نهار هلق أنا قاعدة هون أنا وأميرة. مين ناطرين؟ هلا وفي خلوصي وسهلة. ناطرين لازم يجي من هون. ماما هم؟ شو هالجمال هذا؟ بابا بابا أهلا بهالطلي أهلا. اهلين. روح سلم يا أمير. مرحبا. شو بدك تقعد هيك ليه؟ بابا هذا بابا. تفضل هنا. فوت. بابا هنا. ليك والف عليك اساته بتذكرك. تفضلوا. قصة كريم ووفيق أخي قصة من عالم تاني. فأخي كتير بحب الأولاد كتير، يعني قد ما تتصوروا بحب الأولاد وحنون على الأولاد. هو أخي حنون بشكل عام، بس على الأولاد كتير بحنه وبيعطف عليهم. يعني حتى إذا بشوف ولد بالطريق ما بيعرفه بيلعبه وبيشتري له، يعني كتير كتير. فلما قعدت عند أهلي لما كان زوجي بسوريا عم يدور على بيت، كان كريم هون بداية يتعرف على الأشخاص، يعني عمره 7 8 شهور وبداية تعلقه بالأشخاص. فكان أخي يجي من الشغل فورا، قعدنا عندهم شهرين، يجي لعند كريم يلعبه ياخده يشتري له، يعني أكتر وقته من وقت اللي بيجي من الشغل لوقت اللي بينام بينامه بحضنه خلص، لتاني نهار الصبح بفيق الصبح بفيقه ببوسه بوضعه. فهون كريم كان أول نطق كلمة بابا، فصار يقول له لأخي بابا، يعني لما بيجي من الشغل بابا بابا، يعني تعرف على وفيق إنه هو أبوه. فأخي كمان كتير تعلق فيه، يعني حتى لما كان يروح على بيته ياخده معه يقضي النهار عنده ويرجعه، لما بده يحلق ياخده معه يحلق له. فلما شافه هلق رجع حنن له، ويعني ما استغرب منه أبدا، دغري ضمه قلت له تذكرك لساته، يعني لسه في لهفة لسه ما نسيك. فعليك ولهفته كيف عليه؟ أنا أقول له يا زلمة شو محببك بالأولاد؟ خلص بيحبون بيحب يلعبون، نقطة ضعفه الأولاد. فالله يطعمه ويطعم كل مشتهي يا رب الذرية الصالحة. وهيك كانوا جايين بكير، فأهلي كمان مثلي صايرين كمان ما عم يفطروا بهالجو، يعني الشوب عن جد الواحد ما عم تجي نفسه على الأكل. قلت لهم نحط لكم فطور، ما بدهم، قالوا هم عم ياكلوا لآخر الليل. فهون عملنا صبحية، شفت أنا عرفت يعني جهزت له رز بحليب، قال لي وين الرز بحليب اللي عملتيه؟ أنا صورت له من الليل. قلت له جاهز. فعملنا صبحية وقعدنا، ومن بعدها قمت أنا بلش بالطبخة. فلما قعدنا علقت هيك على الفخاد على الهادي على نار هادية، وطبخت على أقل من 100 مهلي، يعني طبخت وضل الأكل على الغاز ساعتين 3، وراحوا ورجعوا وما رضوا ياكلوا يعني لآخر الليل، صرت حط الأكل بالتقسيط. فالملوخية اللي جبتها للأسف يعني كتير فيها عوادين، بدها تنقاية بدها تظبيط، غير شغل البيت. يعني واحد شغل البيت بيكون ضامنه، أما شغل برا بتجيبوه ما نكون ضامنينه. بس للأمانة والصراحة طعمتها كتير طيبة، يعني أنا جبت وقية ب25,000، وعندي تكميلة صغيرة كملتها مع بعضهم وعملولي طبخة محرزة. وكل ما أطبخ دجاج بتذكر المتابعة يلي كتبتلي لا تحطي بهارات لبعد ما تشيلي الزفرة، وعن جد ضلت براسي، يعني سبحان الله في كلام عن جد بضل معلق براسكن. ومن وقت لهلق ما بحط بهار لحتى أشيل زفرة الدجاج، ومن بعدها بضيف. فأنا هيك بحب نصايح الطبخ، يعني بحب بسمع النصيحة بجربها، إن عجبتني بضل معتمدتها وإن ما عجبتني خلاص. يعني ماني من النوع اللي ما بيتقبل النصيحة وبقول لأ عم تعلميني، لأ بالعكس، كلكم ستات بيوت وبتعرفوا يعني واحد بيتعلم من أكبر منه ومن الأصغر منه. فبحب حدا مثلا لما يقلي على نصيحة أجربها وشوف النتيجة. فمثلا أنا ما كنت بعرف لشو بينحط الحمص للمخلل، كتبتولي إنه الحمص بينحط للمخلل لحتى يمنع هاي الطبقة اللي بتصير على وجه المخلل. فأنا عجبتني هاي، أنا يعني من الناس اللي بتكره هاي الطبقة عفوا اللي بتصير على وجه المخلل. فقلت خلاص المرة الجاي بدي أجرب لشوف النتيجة، وإن شاء الله بس جرب بدي أخبركم بإذن الله. هلا بعد ما نقيت الملوخية ونقعتها بمي سخنة، طنجرت سلقت فيها الدجاج مثل ما هي ما ليفتها،
قلت خلاص بما إنه دجاج ما في شي تاني، فحطيت دغري فيها سمنة وبلشت أقلي الملوخية. وأنا ماني كمان من النوع اللي بحط شوي ملوخية وبرجع بشيلها وبقليها، عن جد بدي خلقي أنا أنا سريعة يعني بحب كل شي سريع. فخلص بحط الملوخيات بعد ما أغسلن وأعصرن وبقليهم مع بعضهم شوية زيادة ما بيأثر. خبرتكن يعني كتير إنه كيف تعرفوا الملوخية أكلت تقلايتها لما ببلش يتغير لونها ويصير للون الأسود، هون خلاص بتوقفوا، لأنه بس صارت تتحول للون البني الغامق هون الملوخية عم تنحرق ما عم تتقلى. فبس بلش هيك يتغير لونها ويصير شوي غامق خلاص وقفوا، بكون أكلت تقلايتها ومشي حالها. هون ضفت لهم مرقة الدجاج والدجاجات والثوم، كتروا توم دللوها بالثوم والسمنة عن جد، حتى لو ما حطيتوا دجاج بتطلع طيبة. والبهارات أنا ما بحط غير فلفلة حمرا وكزبرة كمان بدللها بدعمها يعني. الملح كنت مملحة مرقة الدجاج وبخليها تنطبخ على أقل من مهلة بما إنه مو جوعانين هلق. شوفولي على هالألوان ما شاء الله ما أجملها، يعني عن جد طلعت الطبخة لوحة فنية هي وعم تنطبخ. وللأمانة والصراحة الملوخية اللي جبتها عن جد طعمتها كتير طيبة، طلعت كتير طيبة الملوخية. أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة. وهيك مثل ما شايفين أخي بده يتفتل بحمص، قال أنا جاي بالي كتير أتفتل بحمص، فعزموني على الكافيتيريا. قلت لهم أنا ما فيني أروح للأمانة، يعني أنا كان زوجي بالشغل وخفت يجي بأي وقت فبيجي جوعان بيجي تعبان. قلت له لو ما فيني أروح أنا. قال لي بس بدي تدليني قوي مشان تديني وين بدي أروح. قلت له روح اسأل ما بتضيع. فهذا الكافيه كان موجود بشارع الحضارة اسمه كافيه توليب. فقال لي خلاص انتي مو رايحة بدي اخذ الاولاد معي. قلت له خدهم، فاخذهم مشورهم وكان عم بيذاكرني يعني طول ما هو قاعد عم بيصور لي ويبعث لي راحت منك هالقاعدة وراحت منك هالقاعدة، يعني عن جد عم يصور لي الإطلالة شي بجنن. فرجعوا يعني الغدا ما صار كلاتنا التمينا على سفرة واحدة، لا اجا زوجي حطيت له أكل، بعدين اجا أخي حطيت له أكل، فهيك صرنا ناكل مصارعة كل واحد لحال. فكانوا كمان جايين من الكافيه الصبايا مو جاي عبالهم ياكلوا لآخر الليل كمان لا أكلوا. فتعشى وأخد زوجي كمان وعزموا على كافيه تاني ما شبعت أفتل لأن كتير عجبتهم حمص يعني طار عقلهم عن جد فيها. فآخر الليل كمان أخد زوجي وراح على كافيه تاني، قعدوا للساعة 12 وحدة لحتى رجعوا. هيك لما رجعوا جايبيننا كمان معهم حلاوة الجبن. فكانوا هون عم بيناموا يعني تعبانين كتير عم يغفوا. قلت لهم قوموا ما في نوم ما بتناموا اليوم لحتى بتروحوا بتناموا ببيتكم. فوالله هيك صحصحتهم فيقتهم كبيت عليهم مي وقمنا انا والصبايا على المطبخ لحتى نحط السهرة. هلا للأمانة انا كنت واقفة هون عم بتفرج عليهم، قلت لهم انتوا حطوا السهرة انا هون للاشراف بس وبصور وبذوق انا حلاوة الجبن. فمستحيل يعني افتح حلاوة الجبن بدون ما ادشنها بقطعة، وخصوصا هي حلاوة الجبن يلي اكتر من مرة شاركتكم فيها يعني بجيبها كتير طيبة من هذا المكان. هلا للأمانة لما اجى زوجي من الشغل قال لي ليه ما رحتي يعني مع اخوك، يعني حابة تروحي معي وروحي معه. قلت له بدي يعني عن جد ما سخيت انه بيجي تعبان فارط من الشغل بيجي مأخر بس بده يغسل وياكل، فما احسنت. قلت له والله ما احسنت اتركك تجي من الشغل يعني مالك حل تقوم لحتى تحط اكل لحالك، وبعرفك ما راح تحط اكل لحالك لان عن جد اذا كان تعبان بينام جوعان وما بيقوم بيحط اكل لحاله. فقال لي خلاص يلا بنعوضها خيرها بغيرها. ويا جماعة يمكن راح تلاحظوا هون الإنارة خفيفة لأنه مشكلة الضوء والطاقة والكهرباء عندي مشكلة عن جد. يعني خص لما بيكون عنا ضيوف يا جماعة مستحيل يجي ضيف عنا ويسهر عنا إلا لما تنقطع الكهرباء أو إذا كانت الطاقة بتخلص من الشحن. يعني مو مرة ولا مرتين أكتر من مرة. فأنا من النهار عم قل له لزوجي اليوم بدنا ننقطع عنا الكهرباء وتطفى الطاقة. قال لي شو عرفك؟ قلت له اليوم في عنا ضيوف. قال لي لا مشحونة الطاقة ما بتطفى. فطفت يعني كانت عن جد مليانة شحن طول النهار عم تشحن. وقلت له لزوجي إنه أنا طول النهار شاحنتها يعني طفت.
والكهرباء بالعادة بتجي منيح، يعني بتجي طول الليل. بهذا النهار تحديدا ما اجت للتنتين بالليل، يعني سهرنا وخلصنا سهرتنا وحتى هيك اجى عبال الكهرباء تجي، يعني سهرنا على ضوء خفيف على نواسة. فما بعرف ليش هيك عم تذاكرني هالكهرباء، شو في بينه وبين اتار ما بعرف. وهيك بعد ما سهرنا على الساعة 3 3:30 حنيت عليهم وقلت لهم خلص قوموا ريحوا لكم ساعتين، وأنا على الساعة 6 فيقكم، مع إني عجزت فيهم إنه يضلوا يعني يومين زيادة. بس أخي بده يروح يلحق شغله كمان، صار له شي 15 يوم بسوريا، مع إنه كتير مبسوطين حرام وطاير عقلهم بالزيارة لهون. بس يعني أخي ما فيه يجي يستقر هلا، يعني إخواتي شغلهم بلبنان دائم، فإن شاء الله بالأيام بصير عندهم محلات ملك وبيجوا بيستقروا هون. فوالله سهرنا وانبسطنا يعني عن جد. أنا بحب اللمات، يعني أنا كان صايبني اكتئاب لأني لحالي، فقلت لها لأختي تعالي سليني كم يوم. أهلا وسهلا، نورت بيتك ومطرحك. راح نشتاق لك يا غالي. أماني كل يوم تعال عنا، جيب لنا معك حلاوة الجبن. بدي كلمة لمتابعيني كلهم اشتركوا. تركب الحلقاي. اعطيك سبلور. حتى اكسبلور، حتى لايك. فإذا بتلاحظ التصوير في دقة مختلفة عن دقة، لأن كمان أخي يصور لي يساعدني بالتصوير، يقول لي اليوم بدك تنشهري من وراي، اليوم بدك تنشهري من وراي. فعن جد ما بقولك الأخ لما بيكون سند غير، يعني حتى لما راح ويتفتل يصور ويبعت لي، يصور يبعت لي. أخي ما بيحب يصور بالعرض، فكرمالي قاعد يصور بالعرض ويبعت لي فيديوهات، يقول لي امسكي هاي فيديوهات انشهري من وراي. حتى تتعرفوا أكتر على أخي، هذا أخي أنا وياه روسية، يعني نحن ورا بعضنا، هو الكبير وفي له توم يعني توأم بنت، وأنا أصغر منه، هو مواليد 2000 وأنا 2001. يعني كنا كتير نتخانق كتير كتير لما كنا ببيت أهلي سوا، ما نتفق أبدا. وهيك تاني نهار فقنا بكير مشان يتيسروا، شربنا القهوة سوا وودعناهم. عن جد كانت الزيارة كتير حلوة رغم أنها قصيرة، بس اللحظات وجمالية اللحظات ما بتنتسى يعني حتى لو كانت قصيرة. وبقيت أختي معي، وانتظروا الفيديوهات الجاي لأنه أحلى وأحلى. وهيك حبايبي هلا بدي أودعكم، انتظروني في فيديو جديد بإذن الله تعالى، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.